بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين. قال وهو أصدق القائلين في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أتوجه إليكم أيها التونسيون، أيتها التونسيات في تونس وخارج هذا الوطن بأحر التهاني بمناسبة حلول شهر رمضان المعظم، هذا الشهر الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. هل هلال هذا الشهر المعظم هذا العام والعالم كله يعيش جائحة لم يسجل التاريخ مثيلا لها في مستوى الانتشار على الأقل، ولكن بعض بوادر الانفراج بدأت تلوح في الأفق، والحمد لله تعالى. نبتهل لله الرحيم اللطيف أن نستقبل بعد شهر الصيام، بعد شهر رمضان المعظم، شهر شوال المبارك، وقد تمت السيطرة على هذا الوباء. لم تكن الأسابيع التي مضت سهلة، فقد توقفت عديد المرافق وظهرت عديد الصعوبات، ولم يكن من اليسير دائما التعامل معها وتذليلها، ولكن الإرادة في التجاوز والعطاء غير المحدود والتآزر كلها كانت عناصر ذللت شتى المصاعب والعقبات. ولا بد من التوجه مجددا بأسمى آيات الشكر للجميع، لقوات الطلائع البيضاء من أطباء وإطار شبه طبي وإداريين، ولقواتنا المسلحة العسكرية، ولقوات الأمن الداخلي، ولكل أبناء هذا الشعب البطل الذي تنادى في كل مكان حتى يمد كل واحد يد المساعدة لكل من هو في حاجة إليها. ففي فترات الشدة والضيق يفرز التاريخ الأبطال الصادقين، بل يصنع هؤلاء الأبطال الصادقون تاريخا جديدا. ولن يتوقف هذا العطاء في هذا الشهر المعظم المبارك، ولن يتقلص هذا الشعور بالواجب، بل سيزداد وسيتضاعف. فما دام هناك أبطال وما دامت هناك ضمائر حية، فإن المصاعب كلها سيتم تذليلها. صور ستبقى خالدة
على مر العصور، صور أعوان الأمن والجيش والسجون والديوانة يتقاسمون طعامهم مع من هم في حاجة إلى الغذاء، صور الأطباء والإطار شبه الطبي الذين يصلون دون توقف الليل بالنهار، وصور الشباب في تونس وخارج تونس وهم يتنقلون بإمكانياتهم الذاتية في كل مكان لمد يد المساعدة لكل من يحتاج إلى شد أزره في هذه الظروف الصعبة، في المدن، في الأرياف، في الحقول، في الجبال. للتونسيين ولغير التونسيين في تونس وخارج هذا الوطن العزيز. كانت بعض القرارات صعبة في ظروف صعبة، وكانت بعض الحسابات مضنية معقدة، ولكن المسؤولية حتمت اتخاذها أو اقتضت مراجعتها وتعديلها. وتأكدوا يا أبناء شعبنا في كل مكان أننا دائما على العهد، وأننا سننتصر بإذن الله تعالى. وكلما ظهرت صعاب إلا وازددنا إصرارا على مواجهتها وعلى تخطيها، فالعهد هو العهد، لأن العهد كان مسؤولا. لن يكون هذا الشهر المعظم في ظل هذه الظروف التي نعيشها، بل يعيشها العالم بأسره كما عدناه من قبل جميعا من عادات وتقاليد ترسخت في تونس وفي عديد أنحاء العالم. أن قواعد الدين هي بمقاصدها وأهدافها، ومن قواعد الإسلام السمحاء الحفاظ على النفس، فالإبقاء على الحجر وعلى حظر الجولان سيدخلان بالتأكيد تغييرا على ما كان معهودا ومألوفا، ولكن المحافظة على النفس البشرية وعلى الصحة أهم من تعليق تقليد أو توقف وقتي لعادة. وقد يتم التخفيف إذا أتيح التخفيف في مثل هذه الإجراءات. وفي هذا السياق لن يبدأ منع الجولان إلا بداية من 8:00 مساء إلى 6:00 صباحا، وسيتم التدرج في التخفيف بحسب تطور الأوضاع، فكلما كان الانضباط أكبر وكلما تقلص عدد المصابين وكلما انحسرت العدوى إلا وسيتم التقليص في الحظر والحجر قبل الرفع الكامل لهما إن شاء الله. فالأمر موكول
إليكم وحدكم في المقام الأول قبل أي مقام. لا أحد يشك يا أبناء شعبنا بأن هذه الإجراءات ثقيلة، ولكن الحفاظ على الأنفس وعلى الصحة هما من مقاصد الشريعة، والعادات والتقاليد لا يمكن أن تغلب على مقاصد العبادات وأهدافها. قال جل من قائل: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. لا تصغوا إلا إلى المختصين الصادقين، ولا ينسى من له مال أن في ماله حق معلوم للسائل والمحروم، فليشد بعضنا بعضا كالبنيان المرصوص، فشهر رمضان هو شهر الرحمة والتآزر والتكاتف. متع الله الجميع بالصحة والعافية، وليصدق كل منا مع الله ومع شعبه ومع نفسه. وكل عام وأنتم بخير. رمضان مبروك، وكل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.